احنا عايزين الحمله دي ما تبقاش بس على المنتجات الغذائيه بس، على حاجات تانيه داخل علينا موسم المدارس، عايزين ادوات مدرسيه، عايزين حاجات تانيه، اضافه ان ما تجيش كل شهر مره، يعني دي تاني مره تيجي في 3 اشهر، احنا عايزينها كل اسبوع مره، كل لما تبقى كل اسبوع مره تبقى حاجه كويسه. احنا بنشكره وبنقول له شد حيلك.